السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بمتابعي قناة الأطفال العرب. اليوم عندنا قصة للأطفال، وهي قصة الحمار. خرجت البقرة السوداء من بيتها في صباح أحد الأيام، وراحت تمشي بسعادة في أرجاء المزرعة، وهي تمتع ناظريها بجمال الزهور والريحان. وبينما كانت تسير فوجئت بمجموعة من الحبوب القمح ملقاة على الأرض، فأخذت تجمع الحبوب وهي تقول لنفسها بسعادة: سآخذ هذه القمح إلى أصدقائي ونشتري معا في تناول وجبة شهية. انتهت البقرة من جمع الحبوب وانطلقت تنادي أصدقائها من الحيوانات. اجتمعت حيوانات المزرعة حول البقرة، فسألها الحصان: ماذا هناك أيتها البقرة؟ لماذا جمعتنا؟ فأجابته البقرة: انظر ماذا وجدت، لقد عثرت على هذا القمح، ما رأيكم أن نشترك في أكله؟ ضحكت الدجاجة بصوت مرتفع وقالت للبقرة: أيعقل هذا يا عزيزتي؟ كيف لنا نحن الحيوانات بعددنا الكبير أن نشترك بتناول بعض حبات من القمح؟ إنها لا تكاد تصدق. ففوجئت البقرة بكلام الدجاجة، ونظرت إلى حبات القمح بتمعن، ثم قالت: معك حق أيتها الدجاجة، كيف غاب عن ذهني أن عدد حبات القمح قليل، وهي بالفعل لا تكفي واحدا منا. فقال الحصان: لدي فكرة جيدة، ما رأيكم أن تساعدوني في زرع هذه الحبوب، ثم نعتني بها حتى تنمو وتصبح سنابل كبيرة، فنقوم بحصادها، وبذلك يصبح لدينا عدد كبير من حبات القمح تكفينا جميعا. قالت الخروف: فكرة رائعة، أليس كذلك يا أصدقائي؟ أيد الجميع فكرة الحصان، وانطلق يزرعون حبوب القمح بهمة ونشاط. وبعد أن انتهوا من زراعة الحبوب وسقايتها، قال الحمار: ألا ينبغي أن نقوم بحراسة الحبوب لكي لا يقوم أحدا بأكلها أو العبث بها بعد أن تنمو؟ أجاب الديك: لا أظن أن ذلك ضروري، فالمكان هنا آمن، وليس هناك من قد يفكر بفعل ذلك. فوافق الجميع على كلام الديك، وانطلق كل إلى بيته. مرت الأيام ونمت سنابل القمح، وكان الجميع يتساعدون بسقايتها والاعتناء بها. وفي أحد الأيام، وبينما كان الحمار يتمشى قرب سنابل القمح الخضراء، شعر بجوع شديد، فقال نفسه: لا أعتقد أن نقصان سنبلة أو اثنتين سيسبب أي إزعاج لأصدقائي. يعني هذا آكل اثنين ماكو مشكلة، أصدقائي ما يقولوا لي. واقترب من السنابل والتهم اثنتين منها، ولكنه لم يشعر بالشبع، فأكل اثنتين أخريين، وقال في نفسه: لم أزل جائعا، ولا أظن أن أحدا سيلاحظ. ثم أكل اثنتين ولكنه لم يشبع، فبدأ يلتهم حتى التهمها كلها. وذهبت الدجاجة والبقرة للاعتناء بالسنابل، فوجدتا السنابل قد اختفتا. فأجابتها الدجاجة: لا أرى، تعالي نخبر الحصان بما رأينا، فربما كان يعلم شيئا من الأمر. انطلقتا الاثنتين إلى بيت الحصان بسرعة، وأخبرته البقرة بما رأت، فدهش الحصان بكلام البقرة. قال الحصان: علينا أن نجمع الحيوانات بسرعة. وبعد مدة قصيرة كانت جميع حيوانات المزرعة تجتمع أمام بيت الحصان، فأخبرهم الحصان بما حدث لسنابل القمح، وقال: إن السنابل لا يمكن أن تختفي وحدها، فلا بد أن يكون هناك من قام بأكلها، وعلى الفاعل أن يعترف فورا
صمت الحيوانات كلها ولم يتكلم أحد. وبعد فترة قصيرة تقدم الحمار وقال: أنا أعرف من الفاعل. عندما كنت أسير قرب حقل القمح هذا اليوم رأيت الخروف وهو يأكل سنابل القمح، فنظر الجميع إلى الخروف نظرة كلها شك واتهام. شعر الخروف بالارتباك وبدأ يقسم أنه لم يفعل ذلك، فقال له الحمار بثقة: كفاك كذبا أيها الخروف، لقد رأيتك بعيني وأنت تأكلها. أسرع الخروف إلى بيته حزينا باكيا، وقد غررت الحيوانات مقاطعته على كذبه وخيانته. وانطلق الحمار إلى بيته سعيدا بأن أحدا لم يكتشف حقيقة الأمر. وما أن دخل بيته حتى بدأ يضحك بصوت مرتفع ويقول: مسكين أيها الخروف، لقد أصبحت أنت المتهم بذنب لم تفعله، أما أنا فلن يشك أحد بأنني الفاعل. ثم راح يضحك بشدة. في هذه الأثناء كان الحصان والبقرة يمشيان قرب بيت الحمار، فسمعا كلامه وأدرك حقيقة الأمر، فأسرع وأخبر بقية الحيوانات بما سمع. ثم انطلق الجميع إلى بيت الخروف وقالوا له: نعتذر بشدة أيها الخروف، فقد شككنا بك ولم نصدق كلامك، ولكن الحمار خدعنا جميعا وعلينا أن نعاقبه على كذبه. ثم توجه الجميع إلى بيت الحمار. فوجئ الحمار لرؤية الجميع أمام بيته. قال الحصان: لقد سمعنا كلامك مع نفسك أيها الحمار، وعلمنا أنك الفاعل وأنك اتهمت الخروف كذبا، فلم يكن أمام الحمار إلا أن يعترف بما فعل. وقال الحيوانات: أرجوكم سامحوني، لن أكرر فعلتي هذه مرة أخرى. فقالت له البقرة: إنك اعترفت بذنبك، لو إنك اعترفت بذنبك بادئ الأمر ولم تتهم الخروف لسامحناك، ولكنك كذبت علينا وخدعتنا. انصرف من المزرعة، فلا مكان الخائنين والكاذبين بيننا. حاول الحمار وطلب الصفح من الحيوانات ولكن دون فائدة، فقادر المزرعة حزينا نادما، وقد علم أن الكذب يوصل المهالك، وأن الصدق طريق النجاة والأمان. أعزائنا الكرام، هذه نهاية القصة. نتمنى منكم اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو إذا أعجبكم، وتابعونا في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.